كارولين، مرحبا. مرحبا. خليني وصلك، تفضلي. الشوفير مو هون؟ لهيك انت عم يسوق؟ قلت لحالي بتكوني مبسوطة إذا أنا عم سوق وأنت جنبي. رح نزلك هون، أحسن ما حدا يشوفنا، لأنه ممكن يفهمونا غلط. صح، هيك بيفهمونا غلط. تصبح على خير. تلاقي الخير. وين الخانم؟ بغرفة النوم يا بيك. بهالوقت؟ صار لها زمان هنيك يا بيك. سلمى؟ مين جاب اللعبة لهون؟ أنا جبتها، وجبت الثياب والصور كمان. ليش؟ لأنه في تعديلات بفيلا كارجي وبدهم يضبطوا كل الأغراض، فسألوني شو يعملوا بالصور والثياب القديمة واللعبة تبعك، ففكرت الأحسن إني جيب لك إياهم لعندك. طيب ليش؟ ما بعرف، خفت يكبوهم تقومي تزعلي.